السلام عليكم متتبعين القناة الاوفياء. واش نقول لكم، ان شاء الله كي يدخل عليكم هذا الفيديو نتوما مهنيين ولا باس عليكم. اليوم فيديو راح نهضروا على هذا الموتور. كاين بزاف الاخوات يقول لك كي نبدا نعبز على الموتور ما يمشيليش. اختي باش ديري هذا الفيديو، باش ديري هذه التجربة، ماشي تجربه باش تسقميها، ما تلصقيش الضوء، ماشي يضربك الضوء تاع الشي محصله فيها. بالك نطري الضوء كتشوفوا فيه هنا راح نحلوه. حليها عندك خدمي، عندك هذا ciseaux، يعني مقص، اي حاجة حديده، يعني ماشي بالتورنفيس، ما عندك لا boulon لا والو. هنا كاين زوج مسيمرات منا ومنا، دخلي هذا وخدمي. سمحوا لي اني شاده بالاخر يعني باش نصور الضيق شوية. تحلي هذه البواطه باش تشوفيها، لخاطر بزاف تقول لك بالك تحسب بلي الموتور فاسد، بالك الموتور ضايع لي، بالك ما يخدمش، بالك كلخولي وباعه لي مول الحانوت ضايع، بالك الضو ماشي يوصل، عندي problème في البريزه في الدار. انت ما عندك لا problème في البريزه لا والو، كلشي من هذا الموتور، ماشي ال pied تاع الموتور. ها ودي كان حليناه غير وحدك، ما نشوف ما تديها للصانع، ما تخسري دراهم ما والو، هو يحلها 5 دقائق ويقول لك هذيك السومه وهو ما دار والو. شوفي كتشوفي البواطه نقربها لك، شوف هذه الحديدة، كتشوفي هذاك المسمار، شوف كان نعبز، لازم هذه الحديدة هذه الطويلة توشي هذاك المسمار، تقعد تضرب كي تقعدي تدركي لازم توشيه وتولي تروح وتولي، لازم يتلامس هذه الحديدة تلامس. كتشوفي هذه الحديدة هذاك المسمار اللي خارج من هذه، هاني قربتها لك، شو كي نضرب شو كي توشيه. انما ما تخدملكش يكون بعيد شوية. تقولي كيفاش؟ غير عبز عليه غير بيدك كيما نهار كيما كتشوفي الدركي عليه، هو ماهيش رقيقه، ماشي لا marteau لا والو، غير بيدك كي تزيري عليها مليح راه تعاود ترجع بلاصتها، فهمتي؟ راه باش يعاود يولي هذاك المسمار اللي كنت من بعد نفهمكم كيفاش تبدي ديري كيما هكا، تعاودي تزيريها بغير بيدك وتعاودي تقفلي. والصلاة والسلام على محمد. هذا ما كان هي هو فاش علاش ما يمشيش، ما يمشيش ما تلامسش، لازم هي توشيه، لازم تكون قريبه ليه، تقعد تدرك عليه وتعاود تدرك عليه وتعاود يولي يمشي. فهمتوا حبوباتي؟ وتعاودي تبلعي البواطه تاعك وتما عاد تلصقي الضوء. بالك ديري هاد العملية والضوء لاصق المسمار. نوريو المسمار هذاك، نوريها لكم كيف تقفلوه. شوف ساهله، طق تقفلت، ما فيها لا vis لا والو، كما قلت لك بحديدة بمقص باي حاجة. هذا المسمار مرات من يكون طالع بزاف وتدركي يبدا ما كانش الخبيط، يعني الموتور تاعك ما يمشيش. هذا في ال pied هذا تقعدي تعبزي، شوف بصح لازم تهوديه، شوفي وجربي راح يخدم لك، تهوديه شوية على حسب ما تخدمي. واش نقول لكم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو.